فاكرين العيل اللي كان بيلعب بنك الحظ ويكسب فلوس ورق كتير ويصدق ان هي حقيقيه ويروح الدكان يشتري بيها؟ الواد ده بقى لما كبر بقى تمرد. دون تمرد مش هنلاقي حملة تقف للسلطة الحاكمة. حملة تمرد خش عليه دكتور تمرد اهي. حملة تمرد تمرد سحب الثقة من محمد مرسي العياط. مع 6 ابريل ماشي، مع حركة كفاية ماشي، كلنا واحد دلوقتي. تمرد، حملة تمرد، لأننا مستمرين لغاية 30/6. ادي تمرد الخاصة بيا كأحمد عبد العزيز. اتجرأوا شوية، أنا كاتب تمرد أهو، يا ريت تنزلوها في أي حتة. ويا ترى بقى في البيت عارفين انك شقي ولا انت عاملها لهم مفاجأة؟ طيب ادي محمد مصطفى شردي امضي يا شوال، وادي التوقيع. مبروك يا حاج. انا بأؤيد واناشدكم تأييد حركة تمرد www.com. حركة تمرد هي امتداد لقلش المعارضة اللي سابت الدور الدرامي اللي كانت بتلعبه في حياتنا واتجهت للكوميديا. حركة تمرد حققت ما يقرب من 6 مليون توقيع. 7 مليون، أكتر من 7 مليون. أكتر من 7، تعدينا 7 مليون. 7,035,000. ياه، كل دي توقعات؟ وايه اللي يضمن لنا بقى ان الاعداد دي صحيحه؟ وجينا نتكلم عن فكره ان انا امضي وضمانات وارقام بطايق مزوره والكلام ده كله. اعتقد ان الضامن ليها الوحيد الثوريه اللي موجوده فينا. ايه دي الثوريه دي كلها؟ تعال شوف الثوريه اللي بجد. انا مضيت لهم 16 مره، كل ما هات ورقه هاتي امضتي. هات 16 مره كمان واحد. 16 مرة. مضيت 16 مرة على استمارة. نو. تعملوا حفل توقيع جماعي بالرغم من ان معظمكم مضى قبل كده. فكرة الورق توحيلك بأكبر مشهد كوميدي ممكن تشوفه. حمدين فاكر انه ياخد الورق ويطلع يوثقه على اسم الوراق وياخد 2 أمناء شرطة ويطلعوا على القصر الجمهوري ويقول له مرسي انا لميت ورق كتير امشي بقى، فمرسي يمشي. بصراحة المعارضة عندها كام مشهد كوميدي كده أبهرونا بيه. الشعب ممسكه وكان قام صوت محمد مرسي ده. يعني حضرتك اتمرطت ولا لا؟ يقول لك قام صوت. اللي هيقوله الشعب احنا كلنا معاه، احنا ما بنرشحش ولا بنؤيد حد. هو محمد مرسي اختاروا الشعب. شعب ايه؟ بس برضه مش دي الكوميديا اللي احنا مستنيينها من المعارضة. أكيد في كوميديا أقوى من كده. هننزل عند الاتحادية رافعين كروت حمراء. اتفضل امضي على الورقه وانزل يوم الاتحاديه معاك كارت احمر علشان ترفعه. حمراء. ارفع صفارة طرد حمراء. هنرفع ملايين الكروت الحمراء، هيبقى معانا صفارات وهنقول له اتفضل ارحل اطلع بره القصر. حمراء. بس يفضل المشهد الأطول في تاريخ سينما الكوميديا المصرية مشهد إسقاط مرسي أول مرة أكشن. لا يوجد في الميدان إلا عدد قليل، وذلك بعد اشتباك حدث بينهم وبين المتظاهرين. مشهد إسقاط مرسي تاني مرة أكشن. 24 من أغسطس، مليونية لا لحكم الإخوان، مليونية حاشدة، إحراق لمقار الإخوان المسلمين، انتشار لعناصر البلطجة. مشهد إسقاط مرسي ثالث مرة أكشن. أمرت نيابة مصر الجديدة بحبس 8 متهمين و4 أيام على ذمة التحقيقات لاتهامهم بارتكاب أعمال عنف وشغب أمام قصر الاتحادية. 25 مرة أكشن. دي الدعوة رقم 46 لمليونية من ساعة الثورة ما بدأت. اللي عجبني في حركة تمرد إنها حركة ضمت كل الائتلافات الثورية،
بداية التمرد اللي بدأها مجموعة من شباب الثورة. ايوه، مش معقولة هنفضل نكذب على بعض لامتى؟ يأمل أن نبدأ عملية مصالحة وطنية بمفهوم المصالحة الوطنية، بمفهوم المصالحة مع ما يطلق عليه النظام السابق. سيكون يوم مشهود من ايام الثورة المصرية، زي يوم 25 يناير و28 يناير و11 فبراير ومحمد محمود ومجلس الوزراء و4 ديسمبر 2012. 1.5 مليون من المصريين حصروا قصر الرئيس مرسي لكي يقول له انك انقلبت على الثورة وانك تنكرت لحقوق الشهداء. يوم 30 يونيو هيكون يوم من ايام الثورة العظيمة، واعتقد انه سيؤدي الى بدء الطريق لاستعادة الثورة ممن سرقوها، والى عودة الثورة الى طريقها الصحيح، وهو طريق العيش والحرية والعدالة الاجتماعية، الكرامة الانسانية والاستقلال الوطني. حسين مين ده اللي فلول؟ رضا حسين. انتوا ناسيين انه اول واحد وقف في وش جمال مبارك؟ انا عايز فيلم اكبر من كده. ودي الفكرة اللي طلعت بيها وعلى اساسها تمرد. بتقول ايه؟ بتقول نحن نطالب بانتخابات مبكرة وليس غير ذلك. هذا هو لب ما تقوم به، ما تطالب به تمرد، وده انا بؤيده. عمرو موسى فلول ايه يا جماعه؟ ده من مؤسسي ائتلاف شباب الثوره. في فيلم اكبر من كده. انا قلت واعلنت ان انا بأيد حركة تمرد، وقابلوني في لوران في اسكندرية وطلبوا مني ان انا اوقع على استمارة، ووقعت لهم على استمارة. يا جماعه برضه توفيق عكاشة يعني من مصاب الثوره؟ ده راجل اتصفى دماغه. انا عايز فيلم صح. مش هيسمحوا لاحمد شفيق ان هو يمضي على ورقة تمرد. اهلا وسهلا بالفريد شفيق في تمرد. رجعوا في كلامهم وقالوا لا، ده كان غلط من اللي صرح التصريح دوت، وان احمد شفيق مواطن مصري ومن حق اي مواطن مصري ان يوقع على ورقة تمرد. شفيق فلول، الراجل اللي قتل واتقتل وهو بيدافع عن الثوار في موقعة الجمل. يا جماعة في فيلم أكبر من كده. محاولة تمرير استمارة تمرد لمبارك داخل القفص في جلسة إعادة المحاكمة. هو ده. وعلى فكرة الخبر ده حقيقي، أنا اللي مضيت نفسي. حسني ضد تمرد ونشيل مرسي. تمرد أول حركة تخلط بين الكوميديا والأكشن. عارفها انا السلميه بتاعتكم دي. انا النقطة اللي بقولها في كل اجتماع، ودي مش على لساني لوحدي، دي على لسان تمرد وبعض شباب البلاك بلوك وبعض القوى الثورية، ان الخيانة ثمنها الدم، ومن سيتحدث عنا اننا بلطجية ستطوله رصاصتنا. يا واد يا سلمي. التجمهر وتخريب الممتلكات والبلطجة. يا جماعة مظاهرات ايه وبلطجة ايه وضرب النار ايه اللي بنتكلم فيها؟ لازم كمصريين نقف ايد واحدة يوم 30/6 ضد المصيبة اللي هتحصل دي. محدش يقول لي عيب، واللي بيحصل ده عيب. بقاله 5 ايام ايه مش عيب. أنطونيو فرانشيسكو رئيس تحرير النيويورك تايمز بيقول
إن الكتابة الناجحة في الصحف بتحتاج إلى شجاعة غير عادية، لأن نشر أفكارك الصحفية بيخليك وكأنك بتتجرد من ملابسك أمام الجميع. عشان كده إحنا بنحمد ربنا إن رشا العزب صحفية فاشلة. وعلى الكلام اللي زي الخرا اللي بيقوله حق. لا أرجوك يا أستاذة رشا من فضلك بدون استخدام الألفاظ دي بعد إذنك. الأخ رشا العزب أثبت لنا إن الإنسان أصله بلاع. معلش ده وشكوكوا برشا العزب والفلول والأشكال الضالة دي. تعالوا نطلع من ده كله ونختم بآية من تأليف شاب من شباب تمرد. أحب أبدأ كلامي بآية: إنهم فتية آمنوا بالله فزادهم هدى. اللي عجبني في تمرد إن هي حركة بتضم كل القوى الثورية. شفت الضم ده يا أحمد؟ أول واحد في التاريخ يعمل ضم كده. ضم معروف إنه كده.